دخلك نص ساعة تعوضك الجوية مو تقول لك روح فيها. الطيارة واصلة بس ما بيها بنزين، والطيار يقول لموني 3000 دولار على مود افول الطيارة ونطلع. رحلة 163 خطوط جوية العراقية. أنا مواتة حار، صار لنا أكثر من نص ساعة قاعدين بالطيارة، أكسجين ماكو وحرارة مو طبيعية والعالم تشكي.